كتير أطفال بيكون عندهم شخير بالليل، والأهل بيفكروا إنه الشخير هذا شيء طبيعي لأنه الطفل عنده نوم عميق، بس مرات كتير بيكون سبب الشخير شيء خطير. من أسباب الشخير عند الأطفال لو اللوز كانوا كبار كتير، أو اللحميات كبار، أو أي شيء مسكر التنفس بالأنف زي الرشح، حساسية الأنف، التهاب الجيوب الأنفية، أو الطفل مولود والقنوات للأنف ضيقة، أو عنده انحراف بالحاجز الأنفي. كل هاي ممكن تسبب شخير. أشياء تانية لو الطفل كان عنده زيادة بالوزن، أو في حدا بيدخن بالليل.